فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي سيدنا محمد رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، إن من أعظم خلال الدين وأجل صفات عباد الله الصالحين الحياء، فهو حياة القلب وأنفاس الروح، فمن قل حياؤه قل ورعه، ومن قل ورعه مات قلبه، وهو معدن الأخلاق الفاضلة والأحوال الكاملة، والخير إلى الحليم كالسيل من العليم. قال صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. وقال عليه الصلاة والسلام: الحياء خير كله، وما اتصف به إلا من كمل عقله وحسن أدبه. وحياء البشر كرحاء الشجر، إذا انتزع فسد وأفسد، ولم يكن له إلا الاجتثاث، وهو شعبة الإيمان وآية وجوده في الجنان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. وقال عليه الصلاة والسلام: إن لكل دين خلقا، وخلق الإسلام الحياء، أي سجيته التي شرعت فيه ودعي أهله إليه ودارت أحكامه عليه. وما خرج أحد من الحياء إلا إلى البذاء. قال صلى الله عليه وسلم: الحياء من الإيمان، والإيمان من الجنة، والبذاء من الجفاء، والجفاء في النار. وقال: ومن جبل على الحياء جبل على محبوب لله رب العالمين، فكان أهلا لمحبة الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم لأشج عبد القيس: إن فيك خصلتين يحبهما الله ورسوله، الحلم والحياء. واكتساب الحياء بمعرفة الله، ومعرفة عظمته وقربه من عباده، واطلاعه عليهم، واليقين بعلمه بخائنة الأعين وما تخفي الصدور. ولا زينة للرجال والنساء كزينة الحياء. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما كان الفحش في شيء إلا شانه، ولا كان الحياء في شيء إلا زانه. فمنزوع الحياء لا يبالي أي رذيلة ارتكب، وأي كبيرة اقترف، وأي معصية اجترح. وإذا أراد الله بعبد هلاكا نزع منه الحياء، فلم تلقه إلا مقيتا مؤقتا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس، أو قال الناس، من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وإذا كان فاقد الحياء لا خير فيه، فإنه لم يبق له إلا صورة اللحم والدم، فشابه البهم واستحق الذم. ولولا الحياء من الخالق أو الخلائق لم يقر ضيف، ولم يوف بوعد، ولم تؤد أمانة، ولم تقضى حاجة، ولا تحرى المرء الجميل فآثره، ولا القبيح فجانبه، ولا ستر له عورة، ولم تنع من فاحشة. أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا فقال: أوصيك أن تستحيي الله كما تستحيي رجلا صالحا من قومك. ولا يحرك الحياء في القلب مثل رؤية نعم الله التي لا تبصر، وتحقق التفصيل في حق العلي الأعلى،